مرحبا بكم عاوتاني في هاد التدريب ديال التيوريم ديال كوز. دونك غادي نحاولو نشوفو انطلاقا من هاد ليكزارسيس هذا شنو هما الاشكال، يعني غير نشوف الشكل شنو غادي نخدم، واش نخدم لا ميثود ديريكت ولا لا ميثود دو غوس. دونك كيما شفتو في ليكزارسيس اللي فات لاحظنا بان لا ميثود دو غوس كتسهل ليا بزاف لو بروبليم، يعني ميم با 3 ديال لي لين كنخرج المساله ديالي بلا ما نحسب يعني بارابور لا ميثود ديريكت شويه معقده. لا ميثود ديريكت خصك دير الاسقاطات، خصك تحدي مع لي سيميتري، خصك تكتب فاريابل اون فونكسيون دو فاريابل واحد اخر، خصك تحسب لي زانتيغرال. هذه هي لا شوز لا بلي كومبليكي بارابور لا ميثود غوس، حيت لا ميثود غوس ما فيهاش الحساب ديال الانتيغرال. علاش؟ حيت او كيما شفنا او كتكون كونستانت كتخرج من الانتيغرال، ما كيبقاكش انتيغرال، كيبقاك الانتيغرال على لا سيرفاس كنعرفوه. اوكي دونك غادي نشوفوا هادو نتوما اون فوا تشوف اكزرسيس يمكن لك تستنتج واش تخدم لا ميثود دو غوس ولا لا. دونك لا بروميير شوز le fil de longueur L de densité linéique. Donc هنا كيقول لك بانه un fil اللي هو donc pour un fil هذا c'est un fil مالو fini. donc هنايا لا ميثود دو غوس ما كنخدمهاش، كنخدم لا ميثود ديريكت. ديجا صوبنا هاد ليكزارسيس هذا. الا قال لي دونك اي حاجه فيها انفيني غتلاحظوا بان كنخدم لا ميثود دو غوس كتكون زوينه، يعني كتصلح ديما صالحه. مثلا في الانفيني دو دونسيتي لينييك لاندا، دونك هذا يمكن لي نخدم لا ميثود دو غوس دونك ولا سيرفاس دو غوس. دونك الا سولتك على لا سيرفاس دو غوس دونك بالنسبه ل 2 بوغ ان فيل انفيني، دونك لا ميثود دو غوس يمكن لي نخدمها ولا سيرفاس دو غوس يمكن لك تخدم ب سيلندر. هو السيلندر. دونك لا سيرفاس دو غوس سي ان سيلندر، وهاد السيلندر بيان سور عنده لاكس ديالو هو لاكس دو فيلامون. يمكننا نصوبوه هنايا نديروه نصوبوه مثلا الا كان هذا هو لو فيلامون ديالي، دونك يمكن لي نصوب دونك هذا هو لو فيلامون. دونك لا سيرفاس دو غوس لا ماشي هكا، لا سيرفاس دو غوس قلنا تكون شي حاجه بحال هكا، سي ان سيلندر اللي عنده لاكس ديالو هو لاكس هو الفيلامون. دونك سيلندر لاكس هو لاكس ديال الفيلامون، و لوريون ديالو كنسميه مثلا هو ار. دونك هادي باش نحيدو كاع المشاكل. دونك انطلاقا من ليكزيرسيس هذا واخا كيبان شويه سهل، حنا غادي نحاولوا نجاوبو يعني نشوفو كي نحسبوا لو شو. مثلا فاش كيقول لي في الانفيني يعني انفيني من هذا القنت وانفيني من هذا القنت هذا. اوكي دونك كناخذ لا سيرفاس دو غوس هو هاد السيلندر هذا، كنديفيني واحد الاش هو لا اوتور ديالو و ار هو لوريون ديالو، و ام كتكون مثلا هنايا ام هي هادي، حيت لوريون غادي لنيشان الام، ام هي هادي، هادي هي البوين فين باغي نحسب لو شون. اوكي دونك هنايا شنو يمكن لي نقول؟ يمكن لي نقول بان لو شون دونك كنعرف بان كيما بينا بلا ما نطبق دابا اولا نسميهم. دونك هذا يمكن لك تسميه واحد لا سيرفاس اس 1 حيت هذا سيت اون سيرفاس فيرمي مكونه من 3 ديال لي سيرفاس. كاين لا سيرفاس لاتيرال كنسميها اس ال، وكاينه اون سيرفاس اللي تحتها اللي سميناها اس 2. اوكي ولا بغيتي تكتب يعني لا نورمال الفيكتور نورمال على لا سيرفاس، دونك بامكانك هنا تسمي هاد لاكس هو كا او زد. دونك كا هي اللي غاديه للفوق. اوكي وهنا بيان سور بما انني خدمت اون سيرفاس غوس اللي هي سيلندريك يمكن نخدم بلي كوردوني سيلندريك. اوكي دونك او ار او تيتا كا، دونك كنخدم بلي كوردوني سيلندريك. اوكي دونك بغيت انا هاد اس 1 هذا بغيت الفيكتور النورمال عليه، حيت كنحتاج لا فيكتور نورمال هي هاد ان 1. وشنو كتلاحظوا بان ان 1 مالها غاديه مع كا 1، وهنا ان 2 وشنو كنلاحظوا بان ان 2 هي ناقص كا 1، هي ناقص كا ولا ناقص كا، ناقص كا غير ناقص كا. اوكي يبقى لي لا سيرفاس لاتيرال. لا سيرفاس لاتيرال شنو كتلاحظ بان شاك بوين ال ديبو عندها اون فيكتور يونيتير ديالها، مثلا تكون هذه هنا الا كانت ام هنايا الاخرى تكون دونك هذه كتلاحظ بانها غاديه مع من واش مع او تيتا ولا مع او ار، كتلاحظ غاديه مع هاد ار هذا، دونك ديما دونك هي او ار. اوكي دونك هذه هي ان ديال لا سيرفاس لاتيرال اولا ان سميها ان ال. اوكي دونك يمكن لكم ديروا اللعبه ديال لي سيميتري باش تحدد لا ديريكسيون دو شون. دونك بلا ما نبقى نعاودها حيت طيبتكم بها، كتاخذ واحد البوين ام هنايا، هاد البوين ام كتعتبر هنا عندك واحد ديد ال 1
كي ابليك عليه واحد لو شون ديد او 1 واحد ديد ال سيميتريك بارابور ليه كاين هنايا كي ابليك له واحد ديد او 2 شنو كتلاحظ بان لا سوم ديالهم مالا غاديه معاش مع او ار. اوكي دونك هادي هي لا سوم ديالهم. دونك هنا كتلاحظ بان لا ديريكسيون دو شون هي او ار. سينو يمكن لك دير هذيك اللعبه ديال يعني بار سيميتري كما شرحت لها في ليكزيرسيس اللي فات وتخرج بان لا ديريكسيون دو شون او لا الا ما عندك ما دير لا ديريكسيون بغيتي تخرج غير الموديول. دونك كما كنعرفوا بان الميثود دو غوس كتعطيني لو موديول ما كتهتمش بلا ديريكسيون. لا ديريكسيون بلا سيميتري يمكن لك تخرجها. دونك انا الا بغيت لو موديول شنو كتقول لي العلاقه د غوس؟ كتقول لي بان l'intégral ديال E dès S est égal à la somme des charges à l'intérieur على epsilon 0. هنايا bien sûr la surface totale. Donc الا بغيت انا نفرق هاد l'intégral على لي سيرفاس élémentaires شنو غادي نكتب هنا؟ نكتب S1 E dès S1 plus E dès S2 SL هنايا SL dès SL plus E dès S2 هو اللي تحتاني. غتبقى لي هنا Q à l'intérieur على epsilon 0. بما ان E كما لاحظنا هنايا بان E غادية مع ER يعني هاد E سكالير E غادية مع ER و ديد S1 غادية مع K ولا ناقص K. دونك ER سكالير K شنو تعطيك شي حاجة كتساوي 0. دونك هادي ما كايناش وهادي حتى هي نفس العلاقة ما كايناش. دونك شنو تبقى لي؟ تبقى لي E. وشنو لاحظت؟ دونك هنايا غتبقى لي لو برودوي سكالير ديال او ديد اس بجوجهم غادي سويفون او ار. دونك هي هادي يمكن لي نحيد لي فيكتور كتساوي كيو على الانتيريور على ايبسيلون 0. اوكي او كيما قلت لكم الي كونستانت. علاش او كونستانت؟ حيت او نسيت هنا ما هضرناش على لي يعني انا هاد ليكزيرسيس درت شويه بالزربه يعني ما يعني بغيت نبين لكم واش نطبق غوس صدقنا كنحسبوا. دونك الا بغيتي تعرف واش او خلاص نورمالمون او خصها باغ ديفينيسيون باش تطبق غوس خص او تكون كونستانت على هاد لا سورفاس هادي. انا الا بغيت نبينها واش كونستانت ولا ماشي كونستانت يعني نورمالمون خصها تكون كونستانت. علاش؟ حيت طبقت غوس. الا بغيت نبينها شنو قلت لكم؟ كنعرفوا بان او نيمبورط كيل او باش كديبوندي ب ار حيت هادو في لي كوردوني سيلندريك كديبوندي ب ار و تيتا و زد ياك. هادو هما ثلاثه ديال الحوايج ار تيتا زد. شنو غادي ندير هنا؟ دونك غادي نجي لهنا عندك واحد لو فيلامون ياك. عندك فيلامون قلت لك هذا دورو بطيطه دورو بواحد الزاويه كيما بغات تكون دورو ب 70 درجه ولا 180 درجه ولا بي ولا 2 بي. واش كيبقى نفس لو سيستيم ولا كيتبدل لو سيستيم؟ كيبقى نفس لو سيستيم بحال ما درتي والو. الا دورتي واحد الخيط على راسو وهذا الخيط اللي هو في اون ديمونسيون يعني كيبقى ديما خيط فهمتيني انفيني. دونك هنا كنقول بان او نو ديبون با. دونك يمكن لي نحيد هاد الطيطه هادي. علاش؟ حيت الا دورتي في السيستم طيطا كيبقى نفس السيستم هو النيت. يعني بحال كنقول بان عندي اون انفاريونس. اون انفاريونس سا فو دير اي نو فاري با ما كيتشونجيش السيستم. يعني مع هاد لو او ما كديبونديش بطيطا. شنو ندير عاوتاني بويسك هذا بان انفيني من الفوق وانفيني من التحت يعني الا درتي ان ترانسلاسيون سويفون زد هاد لو فيلامون هبطتيه سويفون زد ولا طلعتيه سويفون زد ما كيوقع والو كيبقى نفس السيستم. علاش؟ حيت انفيني من الفوق وانفيني من التحت. اوكي يعني الا قلت لك غمض عينيك شوف هاد السيستم هذا شوف هذا غنقول لك غمض عينيك انا شنو غادي ندير؟ هاد الخيط نطلعو للفوق ونقول لك حل عينيك واش طلعت شي شونجمون. بيان سور ما غادي يطلع حتى شي شونجمون. علاش؟ حيت نفس الخيط باقي هو انت كيبان لك راه واخا انا طلعته للفوق بزيد ولا هبطت حتى بزيد ما غاديش يبان. علاش؟ ما كايناش شي مارك. ما كايناش مثلا شي خويه هنايا فاش نحركو غادي تهبط هذيك الخويه هنايا وتقول لي فري راه الخيط هبط. بويسك ما كاين حتى شي خويه وما كاين حتى شي مارك ولا شي علامه كدليا بانني درت اون ترانسلاسيون كنقول بان عندي اون انفاريونس بار ترانسلاسيون. يمكن نحيد زد. دونك او اي نو ديبون كو دو ار. دونك انا بينت بان او اي نو ديبون كو دو ار. اون بليس او مالها او الفيكتور غاديه مع او ار. هذه بينتها بلا سيميتري. اوكي دونك هاد او هذه يمكن لها تخرج من الانتيغرال حيت كونستانت وتبقى لي الانتيغرال ديال ديد اس ال اللي هو اس ال اللي هي شنو قلنا الانتيغرال ديال واحد السيلندر لوريون ديالو هو ار ولا اوتور ديالو هي اش هي 2 بي ار اش. وشنو هو الا سولتك هنا هاد حيت هاد السيلندر شنو هما لي شارج اللي عنده الانتيريور؟ لي شارج اللي عنده الانتيريور غير هاد القنيت هذا غير الطريف هذا ياك غير الطريف هذا. ولا سولتك شنو هي كيو ديال غير هاد الطريف هذا
بيان سور هاد الطريف هذا اللي كاركتيريزي بواحد لا اوتور اش، علاش حيت عنده نفس لا اوتور مع السيلندر بحال السيلندر، وفيه لاندا، وكنعرف بان كي كتساوي لاندا ال، وبويسك هنا ال ديالي هي اش دونك نكتب لاندا اش، دونك هادي هي لي شارج على لانتيريور ديال السيلندر. اوكي غير في هذا الانتيريور ماشي كلشي، ما بغيتش انا كلشي، انا بغيت غير كتقول لي التيوريم غير لي شارج على لانتيريور دو سيلندر، غير هاد القنيت هذا، هاد القنيت هذا هو لاندا اش. يمكن لك تكتب هنايا لاندا اش وتقسم على ايبسيلون زيرو. هاد اش انا درتها غير باش كتعاوني على الحساب، في الاخر شنو كتلاحظ بانها غادي طير، وغادي نلقى بان او ار كتساوي لاندا على 2 بي ايبسيلون زيرو ار. دونك شنو كتلاحظ هنا؟ بينت بان او اي نو ديبون كو دو ار. ولا بغيتي الفيكتور بيان سور يمكن لك تكتب هي او ار فوا او ار. علاش؟ حيت بينت باغ سيمتري بان لي سويفون لا ديريكسيون يو ار ولا او ار. اوكي ندوز دابا الحاله الثانيه. دونك ندوز هادشي نورمالمون تنشوفو دي زيكزارسيس، وكان عطيتكم انا غير لي زيدي، من بعد فاش ندخلو لاكزارسيس طويل غادي تزيدو تفهمو مزيان. قال لي une circonférence de densité linéique لاندا. دونك هنا قلنا ما يمكنليش نخدم، هنا يمكن لي نخدم. دونك فاش كتكون ان سيركونفيرونس يعني غير واحد محيط ديال الدائره، هنا ما كنخدمش غوس، دونك هنا ما نخدمهاش. قال لي اون ديسك دو دونسيتي ليني سورفاسيك دو شارج سيغما، حتى هنا ما كنخدمش غوس. اوكي لو بلون انفيني قلنا غير تشوف شي حاجه فيها انفيني يمكن لي نخدم غوس، ولا سولتك عاوتاني قلت لك اين سورفاس دو غوس غادي تخدم، دونك حتى هنايا في البلون انفيني ولا في الفيل انفيني ديما كنخدم سورفاس دو غوس اللي هي سيلندريك. مثلا هذا هو البلون ديالي اعتبره انفيني. اوكي السيلندر ما كاين اسهل منه، سهل الخدمه ديالو. دونك هنا يمكن لي ناخد سيلندر عاوتاني هنايا، سيلندر هنايا، نمشي هنايا، اوكي دونك هذا هو لا سيرفاس غوس. بيان سور هنا غادي يكون عندي واحد التقاطع ديالهم، يكون هو هاد السيلندر هذا، هاد السيلندر، تقاطع ما بين السيلندر سيرفاس غوس وما بين لو بلون ديالك، هذا هو لو بلون انفيني بيان سور، راه غادي هذا ما مساليش. اوكي دونك هنا فين عندي التقاطع، علاش نحتاج هذه؟ نحتاجها فاش نبغي نحسب لي شارج على الانتيريور. دونك غنفترض بان ام ديالي هي هذه اللي عندي هنايا. دونك الا بغيتي لو شون هنايا، دونك باغ سيمتري عاوتاني الا خديتي واحد ديد اس فهذا هنايا غادي يكري لك واحد لو شون في هذا القنت. الا خديتي نفس الديد اس سيمتريك ديالو بارابور لواحد لاكس هنايا، مثلا واحد لاكس اللي كيقسم هذا، دونك ضروري غتلقى السيمتريك ديالو في هذا القنت، حتى هو غادي يكري لك واحد لو شون هكا. شنو كتلاحظ؟ بان لا سوم ديالهم مالا غاديه مع هاد لاكس، سميه لاكس زد. اوكي دونك انا جبت، دونك نتوما من بعد الدراري توليو بروفيسيونيل. دونك هذا هو لاكس زد. اوكي دونك او مالو غادي سويفون غادي مع زد. نفس القضيه بالنسبه لي سيرفاس، شنو قلنا غادي نديرو؟ لي سيرفاس عندي هاد السيرفاس هذا، نفس لا ميثود تبقى تعاود، عندي هاد السيرفاس هذا وعندي هاد السيرفاس اللي هو لاتيرال، دونك عندي لا سيرفاس اللي هي اس ال لاتيرال. اوكي دونك بغيتي تطبق عاوتاني هاد التيوريم د غوش، شنو كتقول لي؟ كتقول لي بان اوكي هادي او ديد اس هي كتساوي لا سوم دي شارج على الانتيريور على ايبسيلون زيرو. هنا عندي عاوتاني ثلاثه ديال لي سيرفاس، خصنا نلاحظ، كنلاحظ بان او هنايا في هذه الحاله ماشي بحال الفيل انفيني، كتلاحظ بان او غاديه مع الزد ياك، يعني نشد هاد السيرفاس هذا، شنو هو لا نورمال عليه؟ لا نورمال ديال السيرفاس كنعرف بان لا نورمال ديال السيرفاس هي ديفيني باغ لا ميثود هذه، كنعرف بان غادي في هذه الحاله غادي مالو غادي معاك هاد اس 1 هذا اس 1 اس 2 قلنا مالو كيكون غادي مع او ار ديد اس 2، وعندي هذا اللي عندي لتحت هذا ديد اس 3 مالو غادي مع
ناقص ك. اوكي، و او شنو قلت؟ او بينت باغ سيمتري بانه موازي مع ك. اوكي، يعني او غادي مع ك، يعني البرودوي سكالير شنو نعرف؟ كنعرف بان او ديد اس ان هادي غتكون هي او ديد اس ان. اوكي، حيت هذا غادي مع ك، هذا غادي مع ك. او ديد اس دو غتكون هي ناقص او ديد اس دو، حيت هذا غادي مع ك وهذا غادي مع ناقص ك. ولكن او ديد اس ال اللي هي سيرفاس لاتيرال كتساوي في هذه الحاله زيرو. اوكي، راه باينه زيرو، حيت هذه غاديه مع او ار. هاد لا سيرفاس لاتيرال قلنا ديما الفيكتور اللي كتكون بيربونديكول عليها كنسميها او ار. علاش سميتها او ار؟ حيت كديبوندي بلا بوزيسيون. و او ار كنعرفوا بان او ار سي ان فيكتور اللي هي موبيل، يعني الا كانت ام هنايا تكون او ار هكا، يعني بلا بوزيسيون، كديبوندي بلا بوزيسيون فين كاين. اوكي، دونك هنا يمكن لك يعني بالتطبيق ديال واحد شنو يمكن لك تقول؟ بان او انا بغيت دابا دونك نرجع هنا دون نحيد لانتيغرال، يعني او تخرج من لانتيغرال تبقى لي او اس ان زائد اولا ناقص بلاتي هنايا. وي، هنا ما تنساش هاد او كديبوندي بلا، حيت الا كنت الفوق نسيت هادي ما قلتهاش. الا كنت الفوق او شنو قلنا؟ كيكون غادي مع الزيد مع كا. ولكن الا كنت لتحت، الا طبقت نفس لي غولاسيون ديال السيمتري، شنو قلنا؟ هاد ليليمون غادي يكري لي واحد لو شون غادي في هاد القنت. اوكي، دونك نحاول نحيد هادي. نسيت هادي ما قلتهاش، هادي مهمه بالنسبه للبلان. ديما في البلان خصني نحدي معاها هاد ليليمون سيرفاس. شنو غادي يكري ليا؟ غادي يكري ليا واحد الاو هكا، حديت او غادي هكا. وهاد ليليمون سيمتريك ديالو غادي يكري ليا واحد لو شون غادي في هكا. ولا سوم ديالهم شنو كتلاحظ غاديه اللي هو او، دونك هو او ام بريم، سميها دي او ام بريم، وهادي سميها او ام حيت ماشي بحال بحال. او ام بريم شنو غتكون؟ غاديه مع من؟ غاديه مع الناقص ك. اوكي، دونك في هاد الحاله التحتانيه او ام بريم راه غاديه مع الناقص ك. يعني الا بغيت لو برودوي سكالير ديال او ام بريم، حيت هادي راه او ام وهادي او ام بريم، او ام بريم غتكون زائد او ديد اس 2. ما عرفتش واش بانتكم هنا ولا ما بانتكمش، حيت هنايا في البلان انفيني لو شون كيكون الا كنتي من فوق، الا كانت زد بوزيتيف لو شون كيكون غادي مع ك، واللي كنتي في زد نيجاتيف لو شون كيكون هذا الا افترضت بان المستوى غادي في الزيرو، يعني هو البلان زيرو، زد تيكال زيرو، يعني كاين عندي البلان هنا كيكون غادي مع الناقص ك. هذه اللي خصكم تعقلوا عليها، يعني عندي جوج ديال الحالات. كي درت بينتها يمكن لي نبينها غير بالسيمتري كما قلت لكم هنايا، غير بلا سيمتري يمكن لي نبينها. دونك هنايا خصني نزيد ندير او ولكن عندهم نفس الموديول. هادشي باش مزيان. الا كان عند نفس لا اوتور هنايا، عندي مثلا هنايا اش وهنايا اش، راك او كيكون نفس الموديول، عنده نفس الموديول، يعني او ام. دونك هنايا عندي او ام كتساوي او ام بريم، نفس الموديول. اوكي، حيت هذا الموديل هذا كيديبوندي بهذه المسافه زد. نسيت خصني نبينها حتى هي باغ انفاريونس، مي كيما قلت لكم فاش ندخل لي زيكزارسيس، يعني فاش نبدا نخدم لي زيكزارسيس ونطبق لي زيتاب غادي نحاول نشوفوا هادشي. غتلاحظ بان هاد او كيديبوندي غير بالزد. الا كانت زد كونستونت، مثلا الا كانت زد التحتانيه اللي هي اش كتساوي اش، وزد الفوقانيه حتى هي كتساوي اش، فان نفس عندي نفس او هنايا، نفس لو شون. دونك حتى هنا غادي تجيني او اس. بيان سور هنا اس 1 كتساوي اس 2، اس 1 راه هي اس 2 راه هي اس، نفس لا سيرفاس. هاد الجوج ديال الديسك، هذا اللي هنا راه هو هذا اللي هنا، بحال تجيني كيو على الانتيريور على ايبسيلون زيرو. هنا تجيني جوج او اس كتساوي كيو على الانتيريور. دابا خصني نحسب هذيك كيو على الانتيريور. كيو على الانتيريور شنو فين عندي لي شارج؟ دونك هنا راه كيبان لكم بان لي شارج اللي كاينين على الانتيريور ديال ديسك غير هذا التقاطع ديالهم، غير هذا القنيت هذا. هنا فين عندي لي شارج. بيان سور هاد لي شارج عندهم نفس لوغيون بحال هاد لو ديسك الفوقاني، بجوج بيهم عندهم نفس لوغيون. كاين ولا ما كاينش؟ دونك هاد الديسك هذا عنده نفس لوغيون وعندهم واحد لا شارج سيغما قلنا. دونك شنو كنعرفوا بان كيو غتكون هي سيغما اس، هي سيغما فوا بي فوا ار كاري. الا كان هذا سيبوزيت بان لوغيون ديال هادشي هو ار كاري. اوكي، ولكن انا نخليها اس حسن. دونك شنو قلنا هنايا؟ دونك بغيتي تحسبها بغيتي ما تحسبهاش ما تحسبهاش، حيت غادي تختزل،
حيت بينت بان او جوج او اس كتساوي كيو. شنو قلنا؟ كيو هي سيغما اس حيت نفس لا سيرفاس على ايبسيلون زيرو. تخزز لك هاد اس مع هذا تبقى لك او كتساوي سيغما على دو ايبسيلون زيرو. دونك شنو كتلاحظ؟ بان لو شون كريي بار ان بلان انفيني الي كونستون. وإلا بغيتي لا ديريكسيون كيما قلت لكم لا ديريكسيون خصك تحدي معها. إلا بغيتي لو فيكتور دونك الفيكتور كتساوي سيغما على دو ايبسيلون زيرو إلا كنت زد بوزيتيف، وكتساوي ناقص جوج على سيغما ايبسيلون زيرو إلا كنتي في زد نيجاتيف. دونك هنا خصك تحدي مع الفيكتور، اولا كنكتبوها بحال هاد الشكل بلوز او موان سيغما على دو ايبسيلون زيرو سويفون كا. اوكي دونك كاين اللي كيعجبو يكتبها بحال هكا، كاين اللي كيعجبو يكتبها بحال هكا. اوكي دونك بوغ ان بلان انفيني كنطبق تيوريم ديال عمي غوس. اوكي شنو بقات لنا دابا؟ ان كا. دونك هنا غادي نطبق غوس. قال لي هنا اون سفير دو ريون ار شارجي يونيفورممون. عندي جوج ديال الحالات avec une densité surfacique sigma avec une densité volumique rho. دونك هادو بجوج بيهم كنخدم يمكن لي نطبق تيوريم ديال غوس. اوكي سواء كانت عامره سواء كانت خاويه دونك غوس صالحه. دونك هنا غادي نخليوها اكزرسيس حسن ومن بعد غادي نشوفو. دونك هنا اللي خصك تلاحظ، اللي خصك تعقل عليها مزيان، تشوف ان بلان انفيني حيت اللي كنحتاج سيرفاس غوس. هنا يمكن لك تحطو سيلندر، وفي السفير كيكون حتى هو سفير، سيرفاس غوس هو كيكون سفير. في البلان انفيني قلنا حتى هنا يمكن لي نخدم سيلندر. دونك ديما السيلندر والسفير فاش تطبق غوس تحتاج السيلندر والسفير. كاين اللي كيخدموا حتى الكوب، مي اللي كيبان لنا يعني هي سا ديبون بيان لي كا، مي السيلندر والسفير تقريبا كتحل لك جميع لي بروبليم. يعني الا خدمتي غير السيلندر والسفير غتلقى جميع لي بروبليم. اوكي دونك نخليو التمرين ديال السفير حتى الفيديو الجاي. تشاو تشاو.